السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تتمة ديال la formation ديالنا ديال aide comptable. في la vidéo هذه غادي نشوفوا la facture ديال transitaire، la saisie و le règlement. Donc من غير la facture، يعني la forme ديال la facture اللي كيكون فيها ال numéro ديال la facture، المهم غادي نحط لكم l'exemple ديال la facture ديال transitaire كيفاش كتكون. حنايا غادي نشوفوا désignation، يعني شنو كيكون، شنو شرينا. المهم انايا خديت direct désignation ديالنا taxable non taxable. Ouverture ال dossier، مثلا كيدير لك فاش كيحل ال dossier في الاول كيديروا على exemple ديال 200 درهم. انا درت l'exemple، هاد الارقام هادو راه كيتبدلوا من transitaire ل transitaire. و les honoraires ديالو درنا 1800 درهم، وهادشي خلصوا عليه non taxable عليه هو، ولكن taxable على ال fournisseur ديالنا، على ال fournisseur ديالو هو اللي هو ال client ديالنا حنايا comme comptable. Donc la facture total ديالها قلنا هي 200 درهم. في ouverture ال dossier les honoraires 1800 درهم. عندنا هذا حسب خلص علينا الوزن ديال داكشي اللي شرينا 400 درهم، خلص علينا ال transport 2500 درهم. Donc في ال total ديال non taxable عندنا 2900 درهم. ال total ديال taxable hors taxe هو 2000 درهم، هنا 2000 درهم. عندنا TVA 2000 درهم في 20% كتعطينا 400 درهم. Donc total TTC 2400 درهم. ال net à payer اللي غادي نخلصو حنايا لل transitaire هو 5300، 5300. Donc غادي نشوفو حنايا كيفاش كنسيزيو هاد la facture هادي. La saisie ديال la facture ديال ال transitaire فين كنسيزيوها؟ كنسيزيوها في journal achat ولا في journal achat import، على حساب نتايا تقدر تفرق بين l'achat هنايا في المغرب و l'achat à l'intérieur كدير ليه achat. La date ديال la facture ديالنا على حساب la date اللي عندك انت في la facture. هنايا ال numéro de compte، désignation، débit، crédit. هنايا كنبداو بال fournisseur ديالنا اللي هو ال transitaire، السمي ديال ال transitaire، ال numéro de la facture، facture numéro، وال total قلنا 5300، رجعنا ليه هو هذا 5300 اللي غادي نخلصو لل transitaire. شنو فيها؟ فيها les honoraires ديالو اللي هو 61365، numéro de compte 2000 درهم، وفيها TVA récupérable اللي هي 400 درهم. هادشي عندنا في la facture. كيبقى هادو هذيك 2900 اللي non taxable فين غادي ندوزوها؟ غندوزوها في créances divers ولا divers créances 4488. هادو les débours كيتسماو les débours. Normalement هنايا classe 4 عندنا كيكون عندنا في crédit، classe 4 كيكون في كريدي، هنا حطينا في ال débit. Donc هذا مخصوش يبقى عندنا، خصو يكون كيساوي zéro، حيت مخصوش يكون débiteur. حنايا دابا كندوزو فيه في ال débit. Donc شنو غادي ندير؟ دوزنا هاد la facture هادي، جينا باش نخلصوها، كنمشيو لل journal banque. Journal banque كنديرو fournisseur ديالنا 5141 وكنخلصو la facture ديال ال fournisseur ديال transitaire 5300، 5300. الا كانت، وغالبا هذه ما غاديش تخلص espèces، donc الا كانت عندك شي حاجه قل من 5000 درهم ما تقدرش تخلصها en espèces. Donc هذه la facture ديالنا درت هنايا شرطه شرطه حيت la facture ديالنا فايته 5000 درهم، donc ما غاديش تكون espèces، ضروري تكون virement ولا شيك ولا effet. دابا هكا كتسالي la facture ديالنا، ولكن كيبقى لنا هذاك ال compte ديال 4488. دابا مثلا هذيك 2900 ديالنا ولا 2500 وحده فيهم، حيت عندنا جوج. الا رجعنا la facture ديالنا في الاول عندنا هادي وعندنا هادي. Normalement ال dossier كيكون مجموع، كيكون فيه كلشي، اي حاجه خلصها عليك ال transitaire كيخصك تطلبها ليه باش يصيفطها لك. الا مثلا حنايا هاد la facture هادي ديال ال transport لقينا فيها ال fournisseur ديالها، كنمشيو ندوزوها بال fournisseur ديالها، متفقين؟ Donc هادي هي اللي غادي ندوزو حنايا. من لنفترض هادي باقي هادي ما لقيناهاش، لقينا هادي ديال ال transport كاينه في ال dossier. Donc اشنو غادي نديرو؟ حيت ال dossier ديال l'import دابا هنايا في la facture ديال transitaire باقي ما سالاتش، حيت غادي يبقى لنا هذاك ال compte ديال 4488 باقي، يعني باقي ما تسولطاش. Donc شنو غادي نديرو؟ ندوزو. هذيك la facture ديال transport اللي لقيناها في ال dossier، كندوزوها بال fournisseur ديالها، donc 2500 درهم. TVA واحد، هاد TVA غتكون ديال 14%. علاش؟ حيت هذاك ال transitaire ماشي دار transport من عنده. الا مثلا مشيتي عند شي واحد شريتي واحد السلعة ودار لك transport من عنده، كتكون TVA 20%. اما هو مثلا الا مشى جاب واحد la société ديال كدير في l'activité ديالها ال transport، جاب هذاك ال fournisseur باش ياخد لك نتايا ال marchandise يديها لك ال dépôt ديالك، هنايا كتكون TVA ديال 14%. donc 61425 اللي هو transport sur achat، هادي 2500 TTC مقسوم على 1.14 كتعطينا 2192.98. TVA récupérable sur charges ديالنا في 14% اللي هي 307.02. هادي la facture تسيزات، اشنو غادي نديرو ليها؟ غادي نخلصوها. باش غادي نخلصوها؟ غنخلصوها ب4488. ما غاديش تخلص ب la banque حيت la banque déjà دازت فيه 5300 مجموعة. خلصنا حنايا ال transitaire، دابا غادي نجيو نحيدو هاديك 44، هادوك les débours اللي عندنا غادي نحيدوهم. donc كانت عندنا 2900 في ال débit، اي 2500 مشات خلصنا بها هاد ال fournisseur هذا. كيكون عندنا ال fournisseur مصولدي، 2500 اللي دوزناها ها هي في الكريدي غتولي هنايا في ال débit، donc مشات. au même temps هنايا هذا ديال les débours كيمشي، كان في ال débit 488، كانت 2900، هي 2500 مشات، كتبقى لنا هذيك ديال 400 درهم. كنتسناو باش يصيفط لنا la facture ديالها. الا ما عندناش la facture كندوزوها direct classe 6 مع 4488. classe 6 هنايا على حساب les frais accessoires ولا هذيك ديال les autres taxes، مثلا خلص عليك شي taxe ولا شي حاجه، كتكون هنايا classe 6 مع 4488، كدير ال montant ديالها. المهم في الاخر يكون عندك هذا كيكون عندك مصولدي، ما يكونش في ال débit. اذا كان في كريدي يقدر يكون في كريدي، ولكن يعني ما يكونش débiteur في الاخر. donc هادشي اللي كاين بالنسبة la facture ديال transitaire. قلنا كنسيزيو la facture ديالنا complet، كتخلصوها. الا تخلصت في la banque عندنا نخلصوها complet. كيبقى لنا هذيك 4488، كنبقاو نسيزيو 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 les factures اللي عندنا كاملين، حيت هاد la facture تقدر تلقى واحد la facture كبيرة وفيها يعني transitaire يقدر يكون خلص عليك بزاف ديال الحوايج، وانت وجاب لك ال dossier complet وفيه les factures، يعني كتبدا تسيزي une facture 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 وكتخلصهم ب4488 حتى كيكون عندك هداك le compte كيساوي zéro، يعني كيكون مصولدي. donc هادشي اللي كاين بالنسبة la facture ديال transitaire. نتمنى يكون الشرح في المتناول. نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.